ولنا كلمات ثابتة لا ننساها في كل موسم، وعلينا أن نعيشها في كل يوم، ونحن مؤمنون بها كل الإيمان ولا نفك عنها، على طريق توحيد الله سبحانه الذي لا نشرك به أحدا. نقول وبكل قوة وبكل إصرار: لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. ونقول كما علمنا: هيهات منا الذلة، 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 هيهات. ونقول ثالثة، كلمة ثالثة: وكما أمرنا الله سبحانه وتعالى بالحفاظ على وحدة الأمة، وحدة إسلامية، وحدة إسلامية، وحدة إسلامية، وحدة إسلامية، وحدة إسلامية، وحدة إسلامية. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليه السلام. اللهم اجعل لنا قدم صدق عندك مع الحسين، اجعلنا لا نبخل بشيء على دينك وعلى خط الإمام الحسين عليه السلام. أحينا ما أحييتنا على حبك وحب أوليائك، حب رسولك الكريم خاتم صلى الله عليه وآله، وحب الحسين عليه السلام. والسلام عليكم أعزائي مؤمنين ومؤمنات ورحمة الله وبركاته.